القوات الأمنية على هذه المبادرة اليوم بكض اللحوم والمتسمم في محافظة ميسان والفاسد. اخوان تخيلكم وتخيل الله، اخوان تأدينا والله العظيم تأدينا، يعني حلالنا تمرض، جهالنا تمرضت. اخوان تخيلكم وتخيل الله من هذا الحلال المستورد لا يدخل العراق، رحمة الله على والديكم. وادعو من المشاهدين، ادعو من جميع المشاهدين هذه المناشده يوصلونها للوزير، يوصلونها لمحمد الشياع السوداني. عم تخيلكم وتخيل الله من هذا الحلال المريض، عم تأدينا، رحمة الله على والديكم. وكل من يشوف هذا المنشور يعلق له وينشره ويشاركه، رحمة الله على والديكم، لان هذا المنشور مو مال مصلحة واحد، مال مصلحة عامة، مصلحة الشعب العراقي عامة، ورحمة الله على والديكم. وارجو من الحكومة العراقية، وارجو من الحكومة العراقية، ارجع واكرر، اللي تتابع المطاعم، يا اخوان يا اخوان، المطاعم بصورة عامة قاعد يذبحون لحم ميت ويوكلون العالم. تخيلكم وتخيل الله، والسلام عليكم ورحمة الله.